مات على الرصيف بسبب مواد ممنوعة بجوار سرنجة. قالوا عليه ابن عبد الحليم حافظ من زوجته التانية. اشتهر بفتى النيل الأسمر، سموه البلبل الحيران أو البلبل الحزين علشان كان صوته مليان شجن وحزين، وده باهت على شخصيته الطبيعية، وكان فعلا حزين ووحداني. هكلمكم النهاردة عن صندوق أسرار عماد عبد الحليم، من مواليد 1960 من محافظة اسكندرية. اسمه الحقيقي عماد الدين علي سليمان، أخوه الملحن الموجود دلوقتي محمد سليمان محمد علي، والد الفنانة أنغام. يعني هو عم أنغام. والده كان ملحن في اسكندرية، كان من أسرة فنية، وهو صغير حب جدا مجال الطرب والغنى. وكان أخوه محمد علي كان عامل فرقة صغيرة بيغنوا في الحفلات الصغيرة في الخيام الرمضانية. كانوا شغالين مع متعهد حفلات وأفراح، وهو صغير كان عنده 11 سنة ابتدى يغني، وكان طفل معجزة بالنسبة ليهم، وكان دايما الناس معجبة بيه. وفي يوم من الأيام كان في حفلة عند طبيب. الطبيب ده كان المعالج للفنان عبد الحليم حافظ. راحوا طبعا عملوا الحفلة، وما كانش يعرف شكل عبد الحليم حافظ علشان كان أسرته على قدها، وما قدرتش حتى تجيب مجلة علشان كده ما يعرفش عبد الحليم. المهم الناس قالت له خد بالك عبد الحليم هيكون موجود في الفرح. طلع وغنى، وكان مركز معاه قوي. بمجرد ما خلص اعجب بيه قوي، شافه انه واثق من نفسه وصوته الجميل، وعرف انه اخوه عايز، وقال له انا هتبناه وهاخده. وقال له انا هتكفل بيه فنيا ومعنويا وماديا. وقال لاخوه كمان لازم تجولي مصر علشان ياخد الفرصة، لازم تجولي علشان عندي حفلات جاية هقدمه. وفعلا راح له هو واخوه، وفعلا اتبناه الفنان عبد الحليم حافظ ماديا ومعنويا وفنيا. اتعلم منه حاجات كتيرة جدا، تقنيات الفن والموسيقى، وخلى كبار الملحنين يتفقوا معاه يقدموه في حفلات من الحفلات الربيع، واداله اسمه واطلق عليه عماد عبد الحليم. قالوا عليه صوته قريب من عبد الحليم حافظ، وقالوا كمان انه ابنه. طلع ونفى كل الكلام ده، بس الناس شكت في الكلام، وقالوا ان عبد الحليم كده كان ليه علاقات كتير. ممكن يكون كان متجوز ومحدش يعرف، لانه كان شبيهه في الصوت وفي الطريقة، وكان فيه برضه ملامح منه، وفضل يدعمه وهو كان عنده 12 سنة لحد ما فارق الحياة سنة 1977. برضه ناس قالت ده جايبه ويتبناه علشان يغيظ الفنان هاني شاكر، لان هاني شاكر بمجرد ما طلع فيه ناس كتيرة جدا قالت ان هاني شاكر ده هيكون سبب ان عبد الحليم ممكن يتأثر. لكن قبل ما يفارق الحياة عبد الحليم قال لكل الناس انه يهتموا بيه، وفعلا الناس كتيرة جدا عرفته واتكلمت عنه. بعد رحيل الفنان عبد الحليم مثل في مسلسل حياة عبد الحليم، وغنى أغنيته الضباب، وأصبح ليه أغنية في التلفزيون والإذاعة وفي الحفلات، وعمل أفلام وبقت معروفة ومهمة. طلع عليه إنه اتجوز الرقاصة نجوى فؤاد في السر ومحدش يعرف، لكن هو طلع في الصحافة ونفى كل الكلام ده، وقال علاقتي بيها كزميلة وبكون في الشغل ما بيني وما بين بعض، وانا ما اتجوزتش الفنانة نجوى فؤاد. وهو نفى كل الكلام ده. المهم وفي سنة 1995 ده كان آخر في سنة في حياته في شارع البحر الأعظم، وجدوه مرمي على الرصيف في الشارع في منطقة قريبة من المنزل بتاعه، وجنبه حقنة وقالوا فيها مواد ممنوعة. قالوا إنه كان بيتعاطى المواد الممنوعة علشان كان بيعاني من الاكتئاب، وحسس إنه كان وحيد في الأغاني اللي كان بيغنيها، واشتهر بيها أغنيته أنا مهما ياخدني المدن، وأغنية سفينة رسيها على المينا. وفي ناس زعلت عليه وقالوا عربية خبطته وجريت. انتهت حياته وهو عنده 35 سنة. في ناس قالت أزمة قلبية، وقالوا طبيعية، قالوا ده سبب تعاطي المواد الممنوعة بسبب السرنجة اللي لقوها جنبه. ادعوله بالرحمة والمغفرة.